أحسنت يا شيخ. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ما شاء الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة ما شاء الله. سبحان الله. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ما شاء الله. الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون الله. ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. قل هو الله أحد ما شاء الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ما شاء الله. ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله.